حاجة نبداو بالشربات، فيها زوج كيسان تاع سكر عادي، ربع كيسان غير ربع تاع ماء، مع ربع كاس تاع عصير البرتقال وشرائح البرتقال. نحطوهم فوق النار يغلو لمدة 10 دقائق. بعد الغليان ونحوها، وفي récipient نديرو ربع حبات تاع بيض، كاس غير ربع تاع سكر، zeste تاع البرتقال تقريبا زوج مغارف صغار، كاس غير ربع تاع زيت، باطا yaourt nature. نضربو كلش مع بعض مليح، ومن بعد نضيفو زوج كيسان تاع سميد متوسط مع زوج مغارف تاع فرينة وزوج paquets تاع خميرة الحلويات، وما تنساوش تغربلوهم. ومن بعد نخلطوا جميع المكونات مع بعضها مليح حتى تولي لكم بهذا القوام. ومن بعد نجيبوا القوالب تاعنا ولا ال plat اللي بغيناه، نحطو فيه الخليط وما نعمرهمش حتى الفوق، نخلو الربع الفوقاني فارغ. ندخلوهم يطيبوا على نار متوسطه. بعد ما يطيبوا نشربوهم بالشربات. زينتهم بمعجون البرتقال، شرائح البرتقال، ورشه تاع جوز الهند. تجي بزاف بنينه.